وصفة قرنطيطة ناجحة 100%. في طنجرة نحط كيلة فرينة الحمص 200 غرام، 3 كيلات ماء، نخلطهم، ملح حسب الذوق، شوية كمون. نحط طنجرة فوق نار متوسطة مع التحريك حتى الغليان. نزيد نص كاس حليب، زوج fromage portion، أقل من نص كاس زيت، نخلط مليح، حبة بيض. نفرغ الخليط في سنيوة 23 على 30 سنتيمتر أو أصغر، مدهونة بالزيت، فرن ساخن. نحط سنيوة في الرف الثاني، نار متوسطة، تطيب من تحت 15 دقيقة. نشعل من الفوق، نطلع السنيوة ونحمرها مليح. القرنطيطة طابت، نرش عليها شوية كمون، نخليها تبرد شوية، من بعد نقسمها. شوفوا معايا القوام، طرية بزاف وما كاش كامل القشرة الخشينة من التحت. وبصحتنا ساندويتش قرنطيطة بالهنا.